اللاعب حميدو فتاو رقم 11 وسط ملعب مانتي 8 اوريجا رقم 13 نانا بابيل رقم 20 ولوموتي رقم اللي كان من ضمن عناصره على فكره اللاعب اللي انتقل للنصر في بني غازي اللاعب سوا اللي انتقل الى النصر في بني غازي. ادي امامنا انطلاقه خطوره هنا الانطلاقه عن طريق اللاعب فورجور في مساحه طاهر علي معلول. بداية قوية أمامنا هنا من جانب ميدياما لكن على طول محمد عبد المنعم وكرة تطلع إلى خارج الملعب إلى ركلة مرمى. بداية أدي أمامنا انطلاقة بيلعب اللاعب فورجور أمامنا هو رمي التماس مامادو رمي التماس لعبت على طول داخل منطقة الجزاء خطير تيتا يا ولد يا ولد امامنا الاداء المميز قوي تيتا لف هنا بمحمد عبد المنعم لكن مصطفى شوبير حول كرة باطراف اصابعه كرة تديله ثقة ويستمر في التطور ويستمر الماضي وكان ايضا في 2022 لعب مباريات في الدوري ظهر خلالها بمستوى مميز قوي. ادي كرة مقطوعة على الاهلي ممكن يسجل الشحات وسط هذه الغفلة الدفاعية الشحات لكن فين يا حسين حسين الشحات امامنا كرة كان ممكن يسجل. حسين الشحات سجل في مباراة الذهاب امامنا لقاء 3 لا شيء وفرصة كبيرة للجدل حسين الشحات زي ما قلنا على كرة تيتا اللي كانت في الدقيقة 10 وانقاذ رائع من مصطفى شوبير. ايضا كان ممكن قوي الشحات ملعوبة بوجه القدم الخارجي كرة بشكل مميز قوي انطلاقات دانيال لوموتي امامنا بيلعب في هذا الجانب عدى من هاني لوموتي الشباك من الخارج وتطلع الى خارج الملعب. في نوع من عدم التركيز في الارتداد وبالتحديد في الادوار الدفاعيه. بص امامنا هنا عدى ادي محمد هاني عدى من برناردو تيتا اللي انقذها ببراع مصطفى شوبير والكره اللي كان توغل فيها اللاعب لوموتي وسدد في الشباك من الخارج. مره ثانيه المرور امامنا هنا من جانب اللاعب اللي بيتدخل امامنا مع علي معلول صالح مانويل مانتي فاول لمانويل مانتي. بص كرة اللاعب اورجوبا بص مين اللي داخل امامنا اهو التداخل هنا في التلامس في اللقطة جراحة وبعد كده تم اجراء العلاج الطبيعي كان هنا في قطر في اسبيتار. على طول الكرات الخطيرة تسديدة خادعة من حميدو فتوة ولكن خلاص يطلع مصطفى يطلع اوفا. بص الكرة خادعة لكن واخد الخطوات ليابات اصابات صعوبات الاهلي لا يتاثر بمثل هذه الامور. ركنيه على طول الكره العاليه يطلع على طول شوبير يبعد الكره بقبضه الايد لكن تدخل قوي قوي مصطفى شوبير اتمنى له السلامه امامنا هنا مع التدخل. بص امامنا الكره اللي فاتت دي مين اللي كان متقدم اللاعب كوبينا امواء. شوف امامنا هنا لاعب قوي قوي اللي انضم حديثا امامنا. ركنيه ملعوبه خروج جديد مره ثانيه ابعاد مثالي يستغل يعني شفنا الكره المثاليه اللي اتعملت لحسين الشحات. مره ثانيه هنا انطلاقه الشحات وتدخل على طول من جانب اللاعب لوموتي تدخل من دانيال لوموتي اماميه على طول الكره محمد عبد المنعم خطرة جدا بخطأ كبير لكن يا ولد يا ياسر الكرة امامنا ده كان خطأ كبير كان في اللقطة اللي فاتت من محمد عبد المنعم. بص عبد المنعم الحاجات دي عبد المنعم طلع اوت مش عيب لكن التغطية كرة ثابتة اللي فيها الفاول وفيها الانذار كان منذ قليل فاول كان على امام لعب فوتو لعبها في المرمى المرة دي بيلعبها على القائم البعيد ورأسية مرت بأمان من اللاعب لوموتي. رأسية مرت بأمان المرة دي أخطر كورة بعد الفرصة بتاعت اللاعب تيتا رمي التماس كرة عرضية ادي موديستا ترتد الكرة خطرة للاهلي الى بيرسي تاو الشحات الى بيرسي تاو للشحات مرة ثانية التدخل ولكن كرة امامنا لسه الكرة في الملعب. فرصة كانت خطيرة الضغط اللي عامله ميدياما والافضلية الميدياما وكان في شبه فرصة للاهلي كانت منذ قليل لو احسن التعامل معها لعيبة الاهلي اللي كانت طبعا وصلت للشحات. رأسية حلوة موديست امامنا كرة خطيرة للاهلي موديست في الدقيقة كام لكن بعد تمريرة حلوة قوي بتاعت امام. بص امام ريح الكرة برؤية حلوة قوي تحرك بين الخطوط وتسديد صعبة الكرة دي جدا يعني فيها تسلل لكن خطيرة من تيتا ولد يا ياسر بنجم من نجوم اللقاء يدو فتوة جانب الشمال سدد الكرات الثابته واحده من الكرات الخطيره اللي اختبر فيها. مره ثانيه ضغط مميز من جانب امام امامنا هنا اللي عامل جهد كبير. امام يا ولد بوجه القدم الخارجي طويله شويه لكن يلحق حسين الشحات واحده من هجمات الاهلي الواحده الشحات يا ولد علي معلول كمل علي التدخل لمسه اليد
لمسه اليد على اللاعب مازيمبي قبل كده، اللاعب اوريجال اللي امامنا رقم 13. حكم اللقاء امامنا السيد باتريس تونجوي يعلن عن نهاية شوط اللقاء الأول هنا في ملعب بابايا 14 كوبينا 33 بابا موسى الكابتن 19 فتوى 11 أمامه في وسط الملعب مانتي 8 واللاعب أوريجا القوية. أدي الضغط العالي كلف الأخطاء لكن مرة ثانية الكرة في وسط الملعب. محمد هاني، عمرو السولية في وسط الملعب نادي الأهلي، تمريرة حلوة قوي الموديس، السلام وهي ولكن تسديدة جول حسين الشحات. موديس يصنع والشحات يسجل. الاهلي يظهر في هذه اللحظات شخصيه البطل في لقطه فيها تمريره من عمرو السوليه. المره دي عمل كره حلوه قوي الموديس والشحات استلم كره موديس يشعل المدرجات الجماهير المصريه الموجوده هنا في ملعب المباراه. وهدف لحسين الشحات. المباراه الدور المجموعه اللي كانت في الذهاب ما بين الفريقين 3-0. الاهلي سجل 3 اهداف في شوط المباراة الثاني. كان سجل كهربا والشحات وكان سجل صلاح محسن طبعا في تلك المباراة. فرحة الهدف حسين الشحات. بص أكرم كان أساسي في لقاء بلوزداد. حسين الشحات يسجل لكن هي الضغطه والقطعه. بص عمرو السوليه تحرك حلو قوي من موديس، استلام. بص موديس بقى اولا على التصليحه وعلى طول بقى المره دي يحاول عليه لكن دايما بيروحوا للكوره ويسيبوا الكوره، يعني سبق الكوره والكوره عدت منه مره ثانيه. كوره تعود لميدياما 1-0 لصالح الاهلي عن طريق حسين الشحات بعد 3 دقائق الدقيقه 48. وادي التسديده لكن اليقظه دائما وعنوان التالق عند اوفا عند مصطفى شوبير. ميدياما 4 نقاط لكن ان شاء الله لسه في لقاء يجمع بين يانج افريكانز وشباب بلوزداد في هذه المجموعه طبعا الساخنه، المجموعه اللي امامنا. هذه انطلاقه الشحات نفسه اتفتحت، سجل هدف الشحات يلعبها الامام ولكن فين يا امام امامنا اهو. الكره دي عايزه ملعب ويكون ملعب النجيله فيه مظبوطه لكن امامنا فرصه حلوه. الشحات فاق وفرصه لامام، فرصه امامنا لامام عاشور. سين الشحات عدى، سين الشحات قرارات الشوط الاول الخاطئه. كره تصل على طول. حاول فريق اللي بيحاول العوده للمباراه لكن الاهلي متفوق حتى الان. نفس التوقيت الهلال السوداني وبيترو لواندا. وادي امامنا كره خطيره من الخطير. تاني كره من لاعب فورجور، تاني كره من هذا اللاعب، تاني كره من فورجور بعد الهدف اللي سجله الشحات. شوف امامنا هنا الاستلام والتسديده من زاويه صعبه ولكن اماميه الموديس داخل منطقه الجزاء اللي اعاد الكره ومررها الى الشحات اللي سدد مباشره بالقدم طبعا اللي حط فيها رجله اليمين وسجل هدف جميل قوي في مرمى الحارس فيليكس كيا اللي حاول عليها. ولكن الحقيقه كلين شيت هيبقى 12 مباراه كلين شيت لمصطفى في 20 مباراه. لكن هنا استلام خطيره. البديل امامنا تايلور ضغط امامنا خطيره. الكرات الخطيره امامنا التسديده الى خارج الملعب. عبد العزيز طبعا ابو حمر صديقنا العزيز برضو اللي عنده هذه الاحصائيه اللي مصطفى شوبير بياخد اللقاء رقم 20 ليه مع الاهلي في كل البطولات. لعب مباراه الوداد افريقيا ولعب مباراه شباب بلوزداد الوداد النهائيه الموسم الماضي الذهاب 2-1 وقدم مباراه كبيره. والنهارده حتى الان امامنا هو بيلعب مباراته رقم 20 في تاريخه مع النادي الاهلي. ادي التمريرات 238 مقابل 261، دقه 190 مقابل 211، 6 ركنيات مقابل لا شيء. ولكن الاهم هو الهدف اللي سجل عن طريق حسين الشحات في الدقيقه كام؟ الدقيقه الثالثه من الشوط الثاني. موديست للتسكير ببدلاء الاهلي حمزه علاء ورامي ربيعه ورضا سليم ووسام ابو علي وطاهر محمد طاهر وكريم الدبيس واكرم توفيق وقفشه وكريم فؤاد. وزي ما قلت لحضراتكم خرج من القائمه مصطفى مخلوف وخرج من القائمه ايضا مصطفى ابو الخير. فتوة الى المتحرك في الشوط الثاني ديريك اللي سدد مرتين. ديريك فورجور يفتح الكرة امامنا في الجانب اليمين يحاول يستلم التمريره خطيره. الكرة داخل منطقه الجزاء تايلور ولكن سهله المره دي في ايد مصطفى، سهله في ايد مصطفى. ادي البديل
كرة من مانتي يفتح اللعب امامنا اهو، بيلعبوا بشكل مميز، يحاولوا يفتحوا اللعب على الاطراف، تمريره في العمق الهجومي وتايلور يسدد، ولكن على طول تصرف حسين الشحات. الاهلي 9 نقاط، وبالتالي والفوز كمان في لقاء امام يانج افريكانز الامم الافريقيه الاخيره. خروج يعني مفاجئ، مجموعه فيها مصر وكان فيها الرأس الأخضر، فازوا عليهم 2-1. وبعد جانب لاعبي فريق نادي ميدياما رمي التماس، رمي التماس، استحواذ امامنا، بابا موسى بيتقدم في الامام، كرة خطيرة امامنا من جانب اللاعب بابيل، ولكن مصطفى والقائم مرة ثانية رأسية. بص الكرة الخطيرة دي، بص هنا الاستلام واتعملت عرضية حلوة من بابيل، ثم رأسية كانت من جانب اللاعب تيتا وترتد، ولكن وادي امامنا ياسر، امامنا هو، ويبدو ان ياسر، هنشوف بقى ياسر عنده شد عضلي، ياسر شد عضلي، ياسر سقط داخل الملعب، كرة خطيرة امامنا هنا، رأسية عدت بأمان تيتا مع اللاعب مامادو، ياسر شد عضلي لياسر، جهد كبير من اللاعبين زي ما قلنا. درجة الحرارة 34 درجة، الرطوبة 32. اهلي لعب امام شباب بلوزداد لقاء كان يوم الجمعة الماضي، ويلعب هذه المباراة، ويبدو ان ياسر عنده شد عضلي، ياسر شد عضلي. 17 مباراة للأهلي أمام الأندية الغانية، الأهلي فاز في 7 وتعادل في 5 وهزم في 5. 77 أمام فريق هارتس اوف اوك، هدف مصطفى يونس، ثم خسارة 0-3 ربع نهائي، ثم نهائي 82 أمام كوتوكو زي ما قلنا كابتن الخطيب بيبو هدفين وعلاء ميهوب 1-1 الملعب. 12 عام في 2012. سلامات لياسر، واحد من اللاعبين المميزين، أعتقد هيبقى الرامي هيرجع، رامي وممكن نشوف اكرم في وسط الملعب او الفرق اللي عرفناها كتير ايضا. هارتس اوف اوك دايما المنافسه ما بينهم، يعني كان فتره كده جولد فيلد. كرة عالية على طول، استئناف اللعب بعد الكولينج بريك في ملعب اللقاء. هدف اللقاء الوحيد سجل عن طريق حسين الشحات اللي استبدل منذ قليل ودخل مكان رضا سليم، دخل رضا سليم. تدخل، ادي لاعب عنده تقلص عضلي، فريق ميدياما فريق مكافح، فريق يقدم مباراة بشوطها الأول أداء مميز أمام الأهلي، لكن خبرات الأهلي وقدرات الأهلي والتمريرة الحقيقة اللي بأكد عليها تمريرة عمرو السولية فيها 50% من الهدف، وندي مودست يعني 10 لأنها جمهور المصري تلاقيه في أي مكان، جمهور المصري جمهور الوفي، جماهير الاهلي طبعا النهارده اللي بتحضر، واو، ولعب في انتراخت وسليدز يونايتد وفي هامبورج، ولعب في الغرافه القطري، ودلوقتي طبعا 57 سنه، هو من اشهر مواليد مدينه كوماس. اصابه، ادي امامنا في دقائق متبقيه، الاهلي والوصول الى النقطة 9 وفوز تاني بعد 3 تعادلات في هذه المجموعة، وفوز كان طبعا على هذا الفريق ب3 اهداف، والنهارده متقدم الاهلي بهدف، وكان تعادل مع يانج افريكانز. النادي المنظم للمباراة ميدياما، وتوقف ايضا على الاتحاد الافريقي اللي رفض طبعا طلب النادي الاهلي. انطلاقة رضا سليم، رضا كل واحد ده يحاول، هل يسجل امامنا؟ هل يسجل امامنا؟ وسام ابو علي كان ينتظر وسام التسجيل وشرف التسجيل باسم النادي الاهلي. فرصه للنادي الاهلي مكان مودست امامنا، بص وسام مبشر، وسام ابو علي شفته الدقائق هذا في لقاء حتى وفريق السعودي، وافتكر كان صنع هدف لكريستو الضوي، محمد الضوي كريستو. امامنا هنا استلام، انطلاقه جديده امامنا من جانب اكرم يمرر كوره لكريم فؤاد، كريم يلعب كوره راسيه حلوه، الكوره اللي فاتت يا ولد يا ولد يا ولد يا رضا، يا ولد يا رضا. امامنا هو البدلاء في النادي الاهلي، كل واحد عايز يقول كلمته في المباراه. فرصه للاعب رضا سليم براسيه لكن حلوه من كريم فؤاد، اكرم دخل كبديل في اللقاء. الاهلي متقدم، وايضا خرج ندنا بابيل ودخل مكانه اللاعب ثيو طبعا كبديل في اللقاء رقم 18 اللاعب انوبا. عدى حلو قوي امام من زاويه صعبه، امام عامل كره حلوه امام، لكن على
شفنا راح في واحده، اتحرك بشكل مميز، قطع بشكل مميز في اكثر من كره اماميه. برافو محمد هاني، تغطيه دفاعيه. اكرم يحرك الكره، وحكم اللقاء يعلن النهايه. هدف الوحيد في اللقاء لحسين الشحات يضع الاهلي في قمه هذه المجموعه. انتصار ولا اروع ولا اجمل للنادي الاهلي في هذه المباراه. الاهلي